شي حوايج خاصك تعرفهم قبل ما تسالي 2026. اولهم هي ما تعطيش فرصة او مساحة للناس اللي ما كتشبهش ليك والو. اي محاولة درتي غتكون فاشله. اللي ما كيشبهش ليك ما كيشبهش ليك، واخا اش ما درتي. ما تكونش كتهضر بزاف، كثرة البلابلا غدير لك هي المشاكل. تعلم تسكت باش تحمي راسك. ما عمرك تحاول تعلم شي حد ترجليتي. كاين اللي في الاصل مربي هكاك، ما عمرو يكون راجل. مسالة ديال الفلوس، باش نكونوا متفقين، الفلوس ماشي هي كلشي في هذه الحياه، ولكن هي اهم حاجه. وإياك تكون كتعتمد على الناس في كل شيء في حياتك. الناس فاش كتبدل المصالح ديالها كتمشي. انت حتى حد ما احسن منك، كل واحد كيجتهد في هذه الحياه. هز راسك وكمل، وما عمرك تقارن راسك بشي حد، كلها وظروفه. ما تحاولش مع شي واحد يتغير او لا يكون بحالك، يقدر يستهلك الطاقة ديالك ويغرقك معاه. الا مشيتي في شي طريق غلط رجع في حالك وخذ الطريق الصحيحه، ما ترددش بزاف. البنات بزاف والحريم هادي يخرجوا عليك. وحده في حياتك بركة ولا تجيبها في راسك. خاصك تخدم على راسك شويه. اليوم هو غدا ديال البارح، ما يمكنش يدوز بلا ما دير فيه والو. وإلا وصلتي حتى لهنا عرف راسك من ضمن 1% ديال الناس اللي فعلا باغا تغير حياتها.